مرحبا، اهلا بك. انتم جيتوا من شرارده، توا تجيبوا مرضى من شرارده لهنا؟ من شرارده نجيبوهم كوفيد لهنا باش ياخذوهم هما charge لهنا. هكا نبقوا نستنوا خاطر هما déjà عندهم charge كبير برشا، يجوا من برشا مستشفيات اخرين محليه، ولهنا معناتها الفروشات الكل معبيه، alors خاطر apparemment 100% توا ولينا. هاك تشوف معناتها هم يحاولوا قدر الامكان، يعطيهم الصحة اللي الموجودين اللي يخدموا في les services Covid والكل، يحاولوا le maximum كيفاش ياخذوا معناتها les charges الكبيرة هذه اللي جاية من المستشفيات الاخرى، ولا يلزمنا نستنوا. يعني هذايا تو ولي c'est un protocole، ولينا يلزمك تستنى كذا كذا، تاخذ demande باش تعمل سكانر، من بعد باش هم يلوجوا له بلاصة باش يحطوه.